منا. يا من تطلب الحاجات جد السير وتعنى، واقصد سيد محمد واطلب حاجتك منا. السلام عليك يا من فضائله معروفة عند أهل القرى والأعراب. السلام عليك يا من مناقبه ملأت الآفاق. السلام عليك أيها المهاب عند أهل القرى والأطناب. السلام عليك أيها الحافظ للجيران والقامع عنهم شر العدوان. حاير لا تظل بأمرك، وعندك للحوايج باب بيه رحمة الباري، وليها اللي قصد ما خاف. دونك سيد محمد ما طب حضرته طلاب. دونك سيد محمد ما طب حضرته طلاب. إلا وبالمسر يعود منا بغاية المقصود، بمن يسأل المعبود. دنيا وآخرة ينطيه والهم ينكشف عنه. دنيا وآخرة